السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حصة جديدة ودرس جديد. اليوم ان شاء الله غادي نعملو كور دو فرونسي اللي هو لي مود انفاريابل. الحصة اللي فاتت عملنا لي مود فاريابل، وهاد الحصة هذه غادي نعملو لي مود انفاريابل. بغيت ناكد لكم بان هاد الدرس هذا راه كيطيح بزاف في الامتحان الموحد، دونك من الاحسن تركزوا معايا حتى الاخر باش تفهموا الدرس مزيان. انا وجدتكم هنايا اون بتي ديفينيسيون، يعني واحد التعريف صغير. Les modes invariables, ce sont des modes qui ne changent pas en fonction du genre et nombre. بمعنى كلمات ne changent pas، des modes ne changent pas يعني كلمات لا تتغير en fonction du genre et nombre. بمعنى واخا كنحولوها من المفرد إلى الجمع أو من المؤنث إلى المذكر فإنها لا تتغير، كتبقى دائما كما هي. ils s'écrivent toujours la même manière، يعني دائما كتكتب بنفس الطريقة. واخا نحولو يعني من المفرد إلى الجمع أو من المذكر إلى المؤنث فإنها toujours s'écrire toujours de la même manière، دائما كتكتب بنفس الطريقة، يعني ما كيطرأ عليها حتى شي تغيير. دونك هاد لي مود انفاريابل كيجيو في 3 تيب، 3 ديال الانواع. كاين لي زادفيرب، وكاين لي بريبوزيسيون، وكاين لي كونجونكسيون. غادي نشوفوهم الان. يعني هاد الدرس هذا، هاد الكلمات اللي غادي نعطيوكم، اللي غادي نعطيكم دابا حاليا، هما هاد الكلمات حفظوهم ولا عقلوا عليهم بانهم هاد الكلمات ما كيتغيروش. يعني في الامتحان الموحد غادي يعطيكم واحد لا ليست، مجموعه ديال الكلمات، غادي يعطيكم العديد من الكلمات، غادي يقولوا لكم هاد الكلمات واش فاريابل او لا ان فاريابل، واش كتغير او لا ما كتغيرش. انا غادي نعطيكم هاد الدرس هذا ان شاء الله، غادي نعطيكم جميع الكلمات اللي هما ان فاريابل، الكلمات اللي ما كيتغيروش. دونك غادي نبداو بلي زادفيرب. دونك لي زادفيرب عندنا هاد لي زادفيرب هادو كيجيو لي زادفيرب هو الظرف. غادي نكتبوا الشرح ديالها باللغه العربيه. هو ظرف، اي ظرف زمان او ظرف مكان. المهم غادي نكتبوهم كلهم هنا. كاين لي زادفيرب دو طون، دو طون، دو طون بمعنى ظرف زمان، هذا كيعني زمان. كاين لي زادفيرب دو lieu، lieu هو المكان، ظرف مكان. كاين لي زادفيرب دو مانيير، مانيير اي المعنى ديالها الطريقه. كاين لي زادفيرب دو لا كاليتي، كاليتي هي الجوده. وكاين لي زادفيرب دو نيغاسيون، نيغاسيون هما ne pas, ne plus، نيغاسيون. دونك غادي نشوفوهم كلهم. هذه قلنا كاليتي هي الجوده. دونك لي زادفيرب دو طون عندنا بحال غادي نعطيكم غير دي زيكزامبل. hier اي البارحه، hier demain غدا، aujourd'hui toujours. اسمحوا لي وقيلا عملناهم هنا مدحسين شي شويه، غادي نمسح باش تكفيني السبوره. قلنا demain، aujourd'hui، autrefois، autrefois، toujours. المهم هاد
الظرف ديال الزمان، اي ظرف زمان فانه كيتعتبر مود انفاريابل، يعني ما كيتغيرش. ظرف زمان كيبقى كما هو. اي دومان، اaujourd'hui، autrefois، toujours، يعني اكسيتيرا. كاينين بزاف ديال ظرف زمان اللي هما يعني ما كيتغيروش، دائما كيبقاو كما هما، ما كيتغيروش. غادي نشوفوا دو lieu، les adverbes de lieu. دو lieu اللي قلنا اللي هو كيعني مكان، ظرف مكان. هاد لي زادفيرب دو lieu هما ici، يعني هنا، لا، هناك، autour، près، اكسيتيرا. هادو كلهم ظرف مكان، يعني ما كيتغيروش، دائما كيبقاو كما هما، كيتكتبوا بلا ميم مانيير، بنفس الطريقه. وكاين قلنا لي زادفيرب دو مانيير. لي زادفيرب دو مانيير هما bien، vite، gentiment، lentement، etc. هادو كلهم لي زادفيرب دو مانيير ما كيتغيروش. د لا كاليتي بحال باغ اكزومبل qualité par exemple beaucoup، أي كثيرا. beaucoup، peu، قليلا، moins، أقل، plus، أكثر، trop. دونك هادو كلهم اكسيتيرا. هادو كلهم لي زادفيرب د لا كاليتي، ما كيتغيروش، كيبقاو كما هما. الان غادي نشوفوا لا نيغاسيون. قلنا لي زادفيرب دو نيغاسيون. نيغاسيون قلنا هما ne plus، ne jamais، ne rien، etc. ne plus، ne jamais. يعني ملي تشوفوا شي كلمه فيها مثلا نو وشي كلمه هنا بلي، اذا غادي تسطروا عليها كامله. نو مونج بلي باغ اكزومبل، نو نو دورمير جامي، غادي تسطروا عليها كامله. تفهمنا بان هاد الكلمه هذه كلها كتعتبر مود انفاريابل. نو ريان اللي نكتبوها هنا، ne rien، ne pas، ne pas. donc هادو هما لي مود انفاريابل اللي كيجيو في لي زادفيرب. قلنا لي زادفيرب دو طون اللي هو ظرف زمان، لي زادفيرب دو ليو اللي هو ظرف مكان، لي زادفيرب دو مانيير اللي هي الطريقه، لي زادفيرب دو كاليتي اللي هي الجوده، و لي زادفيرب د لا نيغاسيون اللي هما هادو نو با، نو بلو، نو جامي، اكسيتيرا. الان غادي ندوزو باش نشوفوا لي زادفيرب دي بريبوزيسيون. دونك هادو عفوا لي مود انفاريابل دي بريبوزيسيون. هادو لي مود انفاريابل اللي كيجيو في لي زادفيرب هما هادو. الان غادي نشوفوا لي بريبوزيسيون شنو هما، حتى هما فيهم لي بريبوزيسيون دو طون اي دو ليو اكسيتيرا. غادي نشوفوهم حاليا. تقدروا توقفوا الفيديو وتنقلوا هذا الشيء حتى باش نمسح ونشوفوا لي بريبوزيسيون. دونك لي مود انفاريابل دي بريبوزيسيون هما هادو، انا وجدتهم هنا. كاين بريبوزيسيون دو طون اللي هو ظرف زمان
كما شرحت قبيله. دو ليو هو ظرف مكان، دو مانيير اللي هي الطريقه، دو بوت هو الهدف، دو كوز هو السبب. إذا دو طون عندنا باغ اكزومبل افون، ابري، بوندون، فير، دوبوي، اكسيتيرا. دو ليو كاين ا، سور، سو، دون، يعني فوق، تحت، داخل، وراء. هادو كلهم كيتعتبروا des mots invariables, devant, derrière, etc. De manière, par exemple, en, avec, sans, de, هادو كلهم هما les mots invariables. De but, par exemple, pour, à, etc. Les prépositions de cause اللي هما de, à cause de، هادو كلهم كيتعتبروا دي مود انفاريابل. وبقاتنا الفقره الاخيره اللي هما لي كونجونكسيون. لي كونجونكسيون هما كاينين سوبورديناسيون وكاينين كورديناسيون. غادي نمسح السبوره وباش نكتبوهم. دونك لي كونجونكسيون هما هادو. كاينين كونجونكسيون سوبورديناسيون بمعنى ادوات الربط، عفوا ادوات العطف. وكاينين لي كونجونكسيون كورديناسيون اللي هما ادوات الربط. هادو ادوات الربط، ادوات الربط، وهادو ادوات العطف. كونجونكسيون سوبورديناسيون ادوات العطف، كونجونكسيون كورديناسيون ادوات الربط. دونك كونجونكسيون سوبورديناسيون هما afin que, parce que, comme, lorsque, quand, bien que, tandis que, avant que, pendant que, de sorte que, dise que, au moment que, puisque, après que, jusqu'à ce que. دونك اكسيتيرا كاينين بزاف، انا عطيتكم غير بعض منهم. المهم اي مود كتشوفوه بهذا الشكل هذا فهو مود انفاريابل. وحتى الا لقيتو كو بوحديتها، يعني ما معها حتى حاجه، كو بهذا الشكل، فحتى هي كتعتبر مود انفاريابل. الان غادي ندوزو نشوفوا لي كونجونكسيون كورديناسيون اللي هما ادوات الربط. عندنا مي، او، اي، اور، ني، كار. دونك هادو كلهم ادوات الربط اللي هما كورديناسيون، وهادو بصفه عامه كلهم كيتعتبروا دي مود انفاريابل. حتى لهنا كنكونوا انتهينا من الحصه ديال اليوم. كنكونوا نتمنى تكونوا استفدتوا مزيان، واي سؤال او اي درس بغيتوه او تمرين يمكن لكم تخليو لي كلشي في التعليق. الى اللقاء.